اليوم انا فرحانة بزاف انني كنتواجد في هذه التظاهرة ديال القفطان المغربي غلوريا Fashion Show، وكذلك اكرم في بهذا التكريم الزوين، بهذا le trophée الزوين، وكرم في مهرجان اللي كيحتفي بالقفطان المغربي، وكرم كسفيرة القفطان المغربي ونجمة الأغنية. فهذا تكليف أكثر منه تشريف، وفرحانة بزاف. فكل تكريم وإلا كنحس بالمسؤولية كتزيد تكبر، وكنحاول أنني دائما نعمل ونجتهد باش نكون دائما عند حسن ظن الجمهور ديالي. هذه فرحة كبيرة، ولكن حنا القفطان هو مغربي ودائما مغربي وغادي يبقى مغربي. فهذه في الحقيقة ما كاينش منازع عليها. كاين جديد قريب ان شاء الله، السيمانة الجاية غادي تشوفوا واحد المفاجاة اللي غادي نحطها عبر قناتي الرسمية واللي غتكون عبر منصات التواصل الاجتماعي. فتسناو قريب ان شاء الله، تسناو غير الاسبوع المقبل وانا غنفاجئكم.